يلا دونك في هاد لا ديمونستراسيون غادي نحاولو نهضرو على ليكزامان تيوريك ديال فان فورماسيون. دونك هنايا غادي ناخدو ليكزامبل ديال اون فاريونت العام اللي داز غادي نحاولو نخدموها كامله، اللي سانومبيش غادي نديرو لو تور على كاع لي فاريونت تقريبا اللي كاينين غير باش تعرفوا لا ستركتور كيفاش كتجي. بحال بالنسبه للبراتيك كتجي لا بارتي الاولى فيها لا باز دوني، لا دوزيام بارتي كتجي فيها بارتي ويب بي اش بي مع جافا سكريبت مع جي كويري، ولا ديرنيير بارتي كتجي سوا يجيكم فلاش سوا يجيكم 3 دي ماكس سوا يجي غير شي حاجه د إليستراتور مع فوتوشوب الى اخره. فالكونتر بالنسبه للتيوري كيما غادي نشوفوا هنايا، بالنسبه للتيوري ناخذ ليكزامبل مثلا ديال 2014. دونك كتجي لا بروميير بارتي كيجيوكم دي كيسيون دو كور داكور، ولا دوزيام بارتي كتجي على لا باز دو دوني، بمعنى كريي لي طابل كريي لي كونترانت دير دي روكيت دو سيليكسيون ولا دي روكيت دو ميزاجور. ولا بارتي الاخرى ديال يقدر يجيكم حتى داك لا بارتي ديال دي سي ال، هذيك كريي يوتيليزاتور عطيلو اتريبيولو لي دروا الى اخره. ولا ديرنيير بارتي كتجي في دوك لي بروسيدور ستوكي ولي تريغر لي كورسور هذا. لا دوزيام بارتي كتجي ديال الويب كيكون فيه ثلاثه اون برينسيپ كيكونوا ثلاثه د لي بارتي. كاينه واحد لا بارتي غير ديال لاش تي ام ال مثلا كيعطيك فورمولير كيقول لك الكود ديالو. لا دوزيام بارتي كتجي على ستيل كيقول لك دير دي ابليكي دي بروبريتي د ستيل على هذيك لاباج اللي كرييتي. لا تروازيام بارتي كيجيك كيقول لك مثلا دير شي فاليداسيون باش بجافا سكريبت مثلا ولا بجي كويري داكور. ولا ديرنيير بارتي كتجي ديال البي اش بي. دونك البي اش بي دابا ولا كيجي في التيور، يقدروا مثلا يعطيوكم شي فورمولير يقول لك بحيث تفاليديه ريكوبيري هذوك لي دوني وانسيريهم في باز دوني مثلا، او لا يقدر يعطيك شي اكزرسيس بحال اللي غادي نشوفوا دابا في داك الفاريونت ديال 2016 ولاو البي اش بي كيعطيو فيه داك لا بارتي ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي اللي شفنا الحصه اللي دازت، كريي كلاس كريي كونستركتور كريي ميثود الى اخره داكور. دونك بالنسبه لهاد لا فاريونت هادي ديال 2014 ممكن غادي تجبروا كاع لي فاريونت راه غادي نعطيو لكم في هاد الدوسي هذا. دونك هما 2014 تيوري البراتيك، 2015 تيوري البراتيك، 2016 تيوري البراتيك. هادي 2014 راه خدمنا فيها، 2015 تقريبا بحالها راني عطيتها لكم، كنت عطيتها لكم واحد تي بي. 2016 حتى هي ما فيهاش شي حاجه تقريبا نفس لا ستركتور. دونك غير عرفوا كيفاش تخدموا لا فاريونت، هادشي اللي كنقول لكم ديما. دونك لا فاريونت كتجي فيها دي دوسي، ما تخليوش شي دوسي خاوي، تا دوسي ما تخليوه خاوي، لان كل استاذ كيصحح واحد لابارتي فهمنا. وما تضيعش الوقت بيان سور، ما تضيعش الوقت في ليكزيكسيون ديال لاباج ولا صافي غير كتب الكود يكون لوجيك ما يكونوش لي زيرور السينتاكس ودوز. دونك هكا غادي تحاول تجمع لو ماكسيموم ديال لي بوين داكور. واخا دونك غادي نشوفوا هاد لابارتي هادي ديال قلنا في 2014 كانوا كيهضروا على، الا جينا نشوفوا هنايا دونك لي بارتي لي كيسيون اللي نقدروا نشوفوهم هنايا. بحال هنايا قال لك كيل سون لي زافونتاج ديال اجاكس. شنو هما لي زافونتاج ديال اجاكس؟ دونك ما كتاكتواليزاش لاباج كامله. حاجه اخرى دونك هذا الا هضرنا على هذا لافونتاج هذا بوغ اوبتيميزي لي انترفاس ويب داكور. حاجه اخرى باجاكس نقدر نطريطي اي ايفينمون، واش فهمناه؟ اي اكسيون كيديرها لوتيليزاتور اللي كتطلب واحد لو تريتمون كوتي سيرفور نقدر نطريطيها باش باجاكس داكور. علاش؟ لحقاش في لي زاكسيون كلاسيك كنت نقدر نطريطي في واحد الانترفاس نقدر نطريطي غير شنو، اما الكليك سور ان بوطون سابميت ولا لو كليك سور ان لين ايبر تكست. دابا اي ايفينمون في وسط لاباج بغيت نبروغراميه ونعيط لشي سكريبت بي اش بي نقدر نديرها. علاش؟ لحقاش كنخدم باجاكس، سيتادير لابيل ما كيدوزش ديريكتومون بالاكسيون والميثود، كيدوز اترافير اون فونكسيون جافا سكريبت. انا في ليكزومبل اللي عقلتو كنا هضرنا على اجاكس في الكور، كنا هضرنا عليه غير باش امبليمونطيناه في الجي كويري. واخا دونك بالنسبه لي زافونتاج ديال اجاكس هما هادو. دونك لي زافونتاج
optimiser les interfaces web. Donc éviter le chargement total de la page. هذه من جهة أخرى. donc هنا إلا بغيت تقول gérer tous les événements مثلا click mouse over key up إلى آخره. donc gérer tous les événements qui nécessitent un traitement côté serveur. gérer tous les إلا وقفنا غير هنا gérer tous les événements كليك هذا مثلا بحال إلا كتهضر على ايش على جافا سكريبت ولا جيكويري داكور هما هذوك لي لونغاج دو بروغراماسيون كوتي كلير. ولكن بحيث غادي نقول انا غادي ندير واحد لاكسيون اللي كتطلب لاكسي لون باز دو دوني. في لي زاكسيون كلاسيك ما كانش عندي هذه القضيه، كان ضروري خصني لاكسيون يجي مناش من ان بوطون سابميت ولا من ان لين hypertexte. Donc d'abord Ajax, puisque l'appel qui dit en utilisant une fonction JavaScript ou le jQuery, d'accord, ou les نقدر نتريتي كاع les actions اللي كيديرهم l'utilisateur. d'accord. donc كاينه واحد لا كيسيون هنا قال quels sont les états valides pour ready state dans Ajax. donc هنا نورمالمون Ajax في الاول بان بجافا سكريبت، لان في الاول ما كانتش جيكويري، لان الجيكويري سي اون ليبراري ديال جافا سكريبت لا جات pour faciliter l'écriture du code JavaScript. لان جافا سكريبت الا جيتو تشوفوا السنتاكس ديالها طويل شويه. داكور. دونك الا رجعنا راه عاطيكم واحد الكور تماك، الا رجعتوا في داك الشيء اللي كنت عطيتكم راه عاطيكم واحد الكور هنا على اجاكس كنهضر فيه على ايش، كنهضر فيه على اجاكس والامبليمونطاسيون ديالو بجافا سكريبت. داكور. دونك غير هنا فاش كنهضر على اجاكس بجافا سكريبت، دونك شكون هو لو كور ديال اجاكس بجافا سكريبت؟ هو واحد لوبجي اللي كيتسمى اكس ام ال اتش تي تي بي ريكويست. داكور. هو هذا غادي نعطيكم اكزومبل باش تشوفوا مزيان هنا. دونك دابا هذه لامبليمونطاسيون ديال اجاكس بجافا سكريبت. شنو درت هنا؟ اون فونكسيون جافا سكريبت. مثلا شنو سميتها هنايا؟ سميتها شيرشي ستاجير. دونك هاد شيرشي ستاجير شنو كدير؟ هانتو دابا انا لوتيليزاتور غادي يدير واحد لاكسيون هنايا في الكومبو بوكس ياك، بحيث يختار اون فيل غادي يمشي لا باز دوني ويدير اون روكيت دو سيليكسيون ويجيب له ان كورسور ويافيشيه هنايا في ان طابلو. داكور. دونك هنا السورس د ليفينمون شكون هو هذا. باجاكس بالجيكويري شنو كنا كنديرو السيليكتور بوين ليفينمون. مثلا هذا غادي نجي نعطيه واحد الابداع قلتو هانتو كنا كنجيو هنايا وكنشدو هذاك كنسيليكسيونيو بان سيليكتور جيكويري وكنديرو شنو ليفينمون اللي هو مثلا شنو بوين تشينج ياك، وكنعيطو كنكريو لا فونكسيون ديالنا. قلنا هاد لا فونكسيون ضروري خصها تجي في وسط لا فونكسيون برينسيبال ياك، هادشي كنا هضرنا عليه في الجيكويري انا غلط. دونك قلنا هاد لا فونكسيون شنو كدير؟ كتعيط لدو فونكسيون، كاينه لا فونكسيون اجاكس ياك وكاينه لا فونكسيون داني لاقلتو. اجاكس شنو كنديرو بها؟ كنصيفطو بها لي دوني وكتختار لا ميثود ياك وكتصيفط لي دوني كلي فالور. وبوان دان شنو كدير هاد لا ميثود؟ بحيث كيتسالى لو تريتمون سيرفر اللي مونسيونيتو في هاد لاباج اللي هي يو ار ال، داك لو ريزولطا اللي كيرجع كتافيشيه في شي ديف ولا في شي زون دو تكست ولا شي حاجه. هادو راه كنا درنا هاد لي زيكزامبل اللي لاقلتو. هذاك الامتحان ديال 2014 داك لابارتي د اجاكس اللي لاقلتو باش كنا كنسيليكسيوني واحد، كنكتب واحد الكود ديال البرودوي كيعطيني لا كونتيتي اللي باقيه. هذه خدمناها باجاكس اللي لاقلتو. المهم حتى ترجعوا له. دونك قلنا هاد لا ميثود دان شنو كدير؟ هاد لا ميثود دان كتريكوبيري داك لو غوتور وكتنزلوه فين ما بغيتو اون utilisant la méthode .html ولا
بوان فاليو كتنزلو في دي زون دو تكست بوان اش تي ام ال كتنزلو في شي ديف. داكور. دابا الا رجعنا لجافا سكريبت راه لو ميم برانسيب، غير هنايا الكود شويه طويل. شوف لاحظوا معايا هنايا مزيان. دونك لا فونكسيون مثلا سميتها شنو هي انا شيرشي ستاجير ياك، كنعيط لها فين في الاون تشينج ديال الكومبو. داكور. دونك الفرق ما بين هادي وداك ليكزامبل اللي درنا قبيله ليفينمون كنديروه فين في لا فونكسيون. عقلتو هنا كنسيليكسيونيو ليليمون كنديرو بوين ليفينمون عاد كنكري لا فونكسيون. في جافا سكريبت كتكري لا فونكسيون كتعيط لها بأون شي حاجه بأون ليفينمون. هنا عيطنا لها بأون تشينج صافي. ما عندنا غرض. دونك هنا بالنسبه اجاكس شنو خصو يدير؟ خصني نقرا داكشي اللي كاين فين في لافيل اللي اختار لوتيليزاتور ياك، ونصيفطو لاباج ويدار لو تريتمون ويرجع لي هذاك لو تريتمون باش نافيشيه فين افيشيه في هاد الديف هاد ياك. واش تفهمنا؟ دونك هنا هاد لوبيراسيون هادي كي كدار شوفوا معايا مزيان. اول حاجه هاني صيفط هاني قريت واحد لو بارامتر هنايا اللي هو لو كونتوني اللي كاين فين داك لافيل. دونك هنا تقدر تخدم اي سيليكتور. انا نخدم الدوكيومون بوين سميه الفورمولير بوين سميه لوبجي بوين فاليو. تقدروا تعطيه واحد اللي يدي وتجيو ديروا شنو دوكيومون بوين جيت اليمنت باي ايدي. دونك هادشي كامل غير باش نشرح لكم هادوك لي زيطا. هادوك لي زيطا هما في لابراتيك خدموا باش خدموا بهاد لا ميثود هادي الي بلو سامبل. داكور. خدموا باجاكس بالجي كويري ماشي بجافا سكريبت صافي. دونك هنا لوبيراسيون الاولى كونسيست ا كريي هذاك لوبجي اللي قلنا عليه اللي هو اكس ام ال اتش تي تي بي ريكويست. هاني نسميه هنايا شفتوه اكس اش ار. دونك هذه هي الانستونسياسيون ديالو. شو شحال هذه غير باش نانستونسي داك لوبجي. واش لاحظتوا صافي. دونك لا دوزيام ايتاب كتجي شنو خصني نصيفط هذوك لي بارامتر. دونك هذاك لوبجي اللي كرييتو كيصيفط لي بارامتر باش اوبن. لا ميثود هي اوبن صافي. هنا كدير لا ميثود جيت ولا بوست وهنا كدير لي بارامتر ديالك. ولا بغيتي لابيل يكون اسينكرون كدير هنا ترو ما ديرش فولس صافي. من بعد ليطاب اللي جايه كتجي لا ميثود سند. دونك هنا اوبن غير كتحط له شنو هي لا ميثود واش جيت ولا بوست وشنو هما لي بارامتر اللي غادي تصيفطهم فيغ كيل باج بيان سور. دونك هادي الا بغيت تقول هاد السطر هذا هو ليكيفالون ديال هاد لا ميثود اجاكس اللي كاينه في الجي كويري صافي. دونك هنايا بالنسبه لهادوك لي زيطا ديال هذاك لوبجي هذاك اكس اش ار كيدوز بربعه ديال لي زيطا هما هادو. دوك هما اللي هضروا عليهم هما اللي طلبوكم سيتيو. كتكون ليطا ديالو شحال؟ دونك هذه الا بغيت تقول هاد ريدي ستيت هي اللي كترد ليطا ديال لوبجي اكس ام ال اتش تي تي بي ريكويست اللي كرييت. كياخذ 4 ديال لي زيت. واحد بحيث كيعيط لا ميثود شنو اوبن. جوج بحيث كيعيط لا ميثود سند. كتكون ليطا ديالو 3 بحيث كيكون لو تريتمون كيوقع فين في لو سيرفر بلو كود بي اش بي. وكيوصل ليطا 4 بحيث كيتسالى لو تريتمون كيشد هذوك لي دوني باش ينزلهم في هذاك الديف. واش فهمنا؟ دونك هادو هما لي زيتا فاليد ديال لوبجي اكس ام ال اتش تي تي بي ريكويست اللي كتردهم له لا ميثود ريدي ستيت. داكشي علاش قلنا 4 فوقاش كتوصل ليطا ديالو 4 حيت كيتسالى لو تريتمون. الا جينا نشوفوا في هذاك ليكزامبل اللي وريتكم هنايا دونك انا غادي نقول له فوقاش تكتب في هذيك لا زون دو تكست. شتي هنا ريكوبيري داك ليد ديال لا زون بوين انر اتش تي ام ال ودرت داك لوبجي اكس اش ار بوين ريسبونس تكست. داكور. ولكن فوقاش حيت تكون ليطا ديالو شحال 4. ان انت بحيت كدير واحد لاكسيون داكور كتصيفط لي دوني للسيرفر باش يوقع لو تريتمون. باش غادي تعرف داك لو تريتمون واش تسالى ولا ما تسالاش بهاد ليطا ديال هاد لوبجي هذا اللي كترد هاد لا ميثود ريدي ستيت. دونك داكشي اللي كان مطلوب منكم هنايا اللي كان مطلوب منهم هنايا قال كيل سون لي زيتا فاليد بور ريدي ستيت دون اجاكس. دونك شحال من ايطا كاينه؟ قلنا كاينين 4 د لي زيتا. حنا غادي نكتبوهم دابا.
Donc les états, les états valides pour ready states dans Ajax. هما واحد فوقاش كياخد ليطا واحد؟ ليطا واحد في لابيل دو لا ميثود شنو هي؟ اوبن. صافي. ليطا جوج دو بوان appel de la méthode send. صافي. l'état 3 هنا exécution du traitement côté serveur. بس كي بديت اكزيكوتا هذاك هنا في ليكزومبل ديالنا خدامين باش PHP دونك غادي نكتبو هنا سكريبت PHP. هذا اللي كتمونسيونيو هنايا، هذا لأن بحيث كندير أنا واحد لاكسيون كنعيط لواحد لاباج ياك عقلتو، كنصاوب واحد لاباج PHP هي اللي كندير فيها لو تريتمون باش كنصاوب فيها لو ريزولتا. دونك بحيث كيكون كيت اكزيكوتا هذاك لو سكريبت PHP عند السيرفرز كتكون ليطا ديال لوبجي XML HTTP ريكوست شنو كتكون ليطا ديالو شحال؟ 3. وفوقاش كتكون ليطا 4 ليطا 4 فوقاش كتكون فا إلا بغيت تقول فا دو تريتمون سيرفر. صافي. هادو هما لي زيطا ديال ريدي ستيت في اجاكس. دونك هنايا كاينه واحد لا كيسيون اخرى هنايا قال لهم كيل لا ديفيرونس اونتر لي فيشي FLA FLV و SWF. دونك FLV هاد ليكستونسيون FLV هادي خاصها باش هاديك لانيماسيون اللي صاوبتيها كتخرجها على شكل شنو؟ فيديو. داير هادي FLV كتعني فلاش فيديو. كتبقى SWF هو ليكزيكوتابل، داكور. والFLA هو لو فيشي سورس إلا بغيت تدخل واش تفهمها كيتفتح باللوجيسيال. فوالا FLA كيتفتح باللوجيسيال، هذا كيتيكزيكوتا، وهذا لا سورتي ديال لانيماسيون في اون فيديو، داكور. دونك هذا هو الفرق إلا جينا نكتبو هنايا. دونك FLV دونك فورما فيديو de l'animation. FLA fichier source de l'animation, d'accord. ou F ou la SWF شنو هو؟ بغيت تدخل exécutable de l'animation. دونك هو كاين شي كاينين دي لوجيسيال واحد مسمي SWF دي كومبايلر. شنو كيدير هذا؟ كتعطيه انت لانيماسيون ياك، هو كيولي يردها لك FLV، كتعطيه ليكزيكوتابل هو كيرد لك السورس. هذه فوقاش كتحتاج بحيث كتجبر شي انيماسيون مثلا عجباتك، داكور، وفيها دي زيماج بغيتي تبدلهم ولا شي حاجه بغيتي تبدلها انت تادابطيها على حسابك انت، كتخدم بهذا اللوجيسيال. دونك هذاك اللوجيسيال مسمي SWF دي كومبايلر، لان العمليه ديال من السورس ليكزيكوتابل كتسمى لا كومبيلاسيون، والعكس كتسمى لا دي كومبيلاسيون، داكور. دونك شنو اخر كاين هنايا؟ قال لك سوا لي فيشي XML سويفون ياك، عطاكم واحد لو فيشي XML. دونك هضرنا على لي فيشي XML. شنو قلنا؟ ان فيشي XML هو واحد لو فيشي تكست ياك، اللي كدير فيه لا ريبريزونطاسيون ديال واحد لونسومبل دي دوني ياك في ان فيشي بدي باينز. الا بغيتو ديروا واحد المقارنه باش تفهموا مزيان، بحال عندك باز دوني في اون طابل في باز دوني كتنزل فيها لي دوني، هذوك لي دوني فين كيكونوا في دي كولور. في ان فيشي XML كيكونوا في دي باينز، داكور. ان فيشي XML قلنا يقدر شنو خصو يكون فيه؟ ضروري واحد ليليمون غاسي ياك، ليليمون غاسي باليز اللي كتصح في الاول وكتشد في الاخر، ضروري هذه منها. وعاد كيجيو في الوسط دي زيليمون اللي يكونوا شنو كيتعاودوا، اولا دي زاتريبيو، داكور.
بحال هنايا الا كان عندي مثلا شي ايدي مثلا ما كيتعاودش، نقدر نديرو شنو؟ نقدر نديرو اتريبيو. واش تفهمنا؟ هي شوف اي اتريبيو تقدر تردو شنو؟ تقدر تردو اليمون، ولكن ماشي اي اليمون يقدر يكون اتريبيو. فوقاش يكون اتريبيو الا ما كانش كيتعاود. واش تفهمنا؟ مثلا واحد لا بيرسون ياك عندها جوج دلينو، واش نقدر ندير نو اتريبيو؟ ما نقدرش نديرو، علاش؟ لحقاش كيتعاود. الا عقلتو هاد لي فيشي اكس ام ال شفناهم اون ريلاسيون مع ايش؟ مع لاكسيون سكريبت 3. قلنا بحيث كتكون عندكم واحد لانيماسيون ياك اللي كتطلب واحد لو تريتمون ديال دي دوني. هادوك لي دوني اسهل حاجه نستوكي فيها لي دوني في لاكسيون سكريبت 3 هو ان فيشي اكس ام ال. الا عقلتو في داك الفاريون ديال 2014 حنا خدمنا هذاك لو ليكتور اللي درنا، عقلتو واحد لو ليكتور كيتبازا على واحد لو فيشي اكس ام ال. هذا ها هو نشوفوه، وانت ترجعوا له، راه هكا راه مسجله داك الديمونستراسيون، مسجله فيديو. ديال الجوج إلا عقلتو الدوسي 3 هي هذا عقلتو عليه اللي كنديرو سويفون كيديك هنا ما مكومبيليش، هنايا ما اكستراش داكشي علاش ما تاكزيكيوتو، خصني اكسترا. المهم ترجعوا للفيديو راه فيه داكشي كيفاش مخدوم. واخ دونك نرجعوا ليكزومبل ديالنا صافي. دونك لي فيشي اكس ام ال علاش داروا اون جينيرال؟ علاش داروا؟ باش بو فاسيليتي ليشونج دي دوني اونتر مثلا دي بلاتفورم ولا دي تكنولوجي هيتيروجين، ماشي كيف. مثلا الا بغيت نكون عندي باز دوني ماي اس كيو ال وعندي باز دوني اوراكل، بغيت نكومونيكي بيناتهم اترافير واحد لانترميديير، دونك كندوز باش بلو فيشي اكس ام ال. داكور؟ عندي مثلا واحد لابارتي مخدومه بالسي شارب ياك، واحد لابارتي مخدومه بي اش بي مثلا، دونك باش نكومونيكي ما بين بي اش بي والسي شارب نقدر ندوز اترافير ان فيشي اكس ام ال. داكور؟ واخ دونك عطاكم ان فيشي اكس ام ال وقالوا لكم دوني ليكيفالون ديالش، ليكيفالون ديالو في الجيسون. دونك قلنا الجيسون الى عقلتو، دونك كنا هضرنا عليه المهم الحصه اللي قبل، وقلنا دونك لو برينسيپ ديال جيسون بحال شنو؟ بحال اجاكس، حتى هو واحد لو لونغاج ديكلاراتيف كي بيرمي دو ريبريزونتي واحد لونسومبل ديال لي دوني. غير اكس ام ال كيكون ان فيشي فيه دي فاليز، والجيسون كيكون ان فيشي فيه بروبريتي فالور، سيتادير اليمون فالور. ولا كان واحد ليليمون كيتعاود كنديرو دو بوين الى عقلتو، كنفتحو شنو؟ كنفتحو واحد المعقوف. داكور؟ هانتوما نرجعو هنا، راه غادي تجبروا واحد البريزونطاسيون عطيتها لكم هنا على الجيسون. بحال مثلا هاد ليكزومبل هذا شحال فيهم اليمون هنا؟ 1 2 3 4. الا بغيت هذا نديرو باكس ام ال شنو خصني ندير؟ خصني نفتح لا باليز نو ياك، ونكتب في وسطها هاد ليليمون ونشد لا باليز نو. داكور؟ عاوتاني نفتح لا باليز شنو؟ برينو. داكور؟ نكتب هذاك ليليمون ونشد لا باليز برينو الى اخره. داكور؟ بيان سور خصني ندير واحد ليليمون غاسي، بحال مثلا هنا نقدر نكتب مثلا فيش ولا فيش مثلا وندير دو بوا. دونك هاد ليليمون فيش ما فيهش فالور، مي فيه شنو؟ فيه دي سوز اليمون. داكور؟ واش تفهمنا؟ دونك قلنا الا كان عندكم مثلا بحال هكا، عندكم ان فيشي جيسون بحال هكا كيتقرا. دونك هنايا عندي واحد ليليمون نسميه نونكور، ولا فالور ديالو شنو هي ان اف 29. هذا الا بغيت نديرو في اكس ام ال شنو خصني ندير؟ خصني نفتح نونكور نو ياك، ونكتب شنو؟ ان اف 29 وعاد نشد نون ديال الكور. تيم لا ميم شوز. دابا ايتيديون، لاحظوا معايا ايتيديون شنو فيها؟ علاش درت دو بوين درت معقوفه؟ لحقاش فيها بزاف ديال لي زيتيديون. هذه في اكس ام ال شنو خصني ندير؟ خصني نفتح ايتيديون ونشد ايتيديون في الاخر، وشنو نكتب؟ عاوتاني نفتح باليز نو وندير فيها هذه، ونفتح لا باليز برينو الى اخره.
بمعنى شوفوا معايا مزيان، الا كان اليمون عادي في الجيسون شنو كدير ليليمون دو بوا لا فالور صافي. كان اليمون كيتعاود شنو كدير السميه ديال اليمون دو بوا وكتفتح شنو كتفتح هاد لاكولاد وكتحط لي زيليمون اللي كيتعاودوا فيه. داكور. الا كان اتريبيو ردوا معايا البال، الا كان اتريبيو كديروا ناقص كتسبقوها باش ناقص. دونك تتشوفوا هاد الكور راني هضر فيها على ليكيفالونس ما بين اش تي ام ال و اكس ام ما بين الجيسون و اكس ام. دونك نرجعوا ليكزيرسيس هنا. دونك عطاكم واحد لو فيشي جيسون ليليمون غاسين ديالو شنو هو انوير ياك. دونك هذا غادي نجي شنو ندير في الجيسون هنايا. الا بغيت نكتب هذيك في الجيسون شنو غادي ندير؟ غادي ندير انوير صافي، ندير دو بوان ونفتح شنو واحد لاكولاد ونشد اكولاد صافي. دونك هاد لانوير شنو فيه بيرسون. واش هاد بيرسون اليمون فالور كيتعاودوا فيه دي زيليمون. دونك شنو غادي نكتب هنا؟ غادي نجي لهنا ونكتب شنو غادي نكتب هنايا. دونك ديما هاد الشيء كيكون بحال هكا ما بين هاد الجوج، ما تنساوش هادوك الجوج ديال المخلوق. غادي نكتب هنايا شنو ليليمون اللي هو بيرسون وندير دو بوان ونفتح شنو ونفتح اكولاد ونشد اكولاد باش ما ننساهاش. ها هي هنا صافي. دابا نبداو بيرسون الاول. شنو فيه بيرسون الاول؟ فيه نو برينو تليفون ايميل ياك. غادي نجي لهنا نكتب شنو نو هاي دو بوان ونكتب لو نون ديالي صافي. مثلا شنو عندي تما في لو نون صافي ها هي صافي. وكنديرو شنو فيرغول. كندوز ليليمون الثاني. هو شنو هو ليليمون الثاني؟ هو برينو. نديرو دو بوان عاوتاني نكتبو شنو امل مثلا صافي فيرغول. شنو اخر عاوتاني تليفون ها هو. ندير دو بوان نكتبو لو نيميرو ديال التليفون مثلا فيرغول. نزيدو عاوتاني شنو اخر ايميل ياك. ها هو ايميل. نديرو دو بوان نكتبو الايميل ديالنا هاتا صافي. دابا يلاه ساليت ليليمون الاول ياك. دونك هذا هو ليليمون الاول. غادي نجمعهم كاملين هادو. يلاه ليليمون الاول وندير شنو فيرغول عاوتاني. فهمتوا؟ عاوتاني غادي نكوبي هادشي كامل وغادي نبدل غير شنو غير لي فالور صافي. دابا بيرسون كتعاود ياك. ها بيرسون دو بوان فتحت اكولاد. واش بيرسون كتعاود فيها غير اليمون فالور؟ لا، عندها فيها بزاف ديالاش بزاف ديال اليمون بزاف ديال لي زيليمون. شنو كندير؟ كنفتح اكولاد داكور فيها نون فالور برينون فالور تليفون فالور الى اخره. كندوز ليليمون الثاني انسي دوس صافي. دونك شنو عندنا هنايا؟ شحال من اليمون كاين هنايا؟ غير جوج صافي. دونك هنا جوج ديال لي زيليمون وما هنا غادي تحطوا لي فالور ديالكم صافي. دونك هادي هي ليكيفالونس ما بين شنو ما بين اكس ام ال و جيسون. دونك لا كيسيون اللي موراها شنو قال لك؟ هادي ليكيفالونس اون جيسون. قال لك quelles sont les deux méthodes JavaScript permettant de sérialiser ou désérialiser des données JSON. داكور. دونك هنايا بحيث كنهضر على سيرياليزاسيون. شنو هي السيرياليزاسيون؟ عندك واحد لوبجي بغيتي تردو على شكل شنو جيسون. ولا ديسيرياليزاسيون شنو هي؟ عندك واحد لوبجي جيسون بغيتي تردو اوبجي عادي في لو لونغاج ديالك. بحال مثلا الا كان عندي واحد الانتراكسيون واحد العلاقه ما بين شنو ما بين باج جافا سكريبت ما بين سكريبت جافا سكريبت وسكريبت بي اش بي. عندي واحد الفاريابل ولا واحد لوبجي. ما نقدرش فاريابل جافا سكريبت نصيفطو كوم فاريابل ويقراه شنو ويقراه بي اش بي كوم فاريابل بي اش بي. شنو خصني ندوز؟ خصني في هاد لو سونس من جافا سكريبت نسيرياليزيه ياك. وفي لو سونس الاخر شنو ندير له؟
نديسيرياليزيه. واش فهمتوا؟ شوف دابا هاد الجيسون هذا الا بغيت تقول بحال واحد اللغه كيفهمها كلشي، فهمنا؟ غادي تجيب واحد مثلا كيهضر بالانجليزه، غادي تجيب واحد كيهضر بالاسبانيولا، داكور؟ باش يكومونيكيو بيناتهم خصهم شي مترجم الا بغيت تقول، داكور؟ دونك هذاك المترجم هو الجيسون. واش فهمنا؟ هي واحد اللغه كيعرفوها شنو؟ كيعرفوها بجوج بيهم. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الجيسون ولا اكس ام ال. علاش؟ باش يكومونيكي ما بين دي انترفاس ولا دي تكنولوجي ديفيرونت. واش فهمنا؟ دونك هنا بحال في ليكزومبل قال كيل سون لي دو ميثود جافا سكريبت بيرميتون دو سيرياليزي و ديسيرياليزي الجيسون. دونك هنايا هادوك لي ميثود هما هادو غادي تجبروهم هنايا في الكود. دونك داير لكم هنا بي اش بي وداير لكم جافا سكريبت. دونك في لا سيرياليزاسيون باش نسيرياليزي في جافا سكريبت كنخدم بلا ميثود شنو؟ جيسون بوين سترينغيفاي، وكتعطيوها لوبجي اوتوماتيكمون كيرجع الجيسون. دابا بالبي اش بي باش تسيرياليزيو لا ميثود شنو هي الجيسون انكود. صافي. دابا العكس لا ديسيرياليزاسيون بجافا سكريبت كدار باش بجيسون بوين بارس، وبي اش بي كدار بجيسون سلاش ولا تيري بالويد ديكود. صافي. دونك هادو هما لي ميثود. صافي. اصلا الا جابوا شي حاجه غادي يجيبوا لونغاج جافا سكريبت معايا مع بي اش. داكور. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا بروميير فاريونت اللي خصو يتشاف. بالنسبه لا دوزيام بارتي هادي واخيلا كنا خدمناها شي تي بي لا خلتو في الاول د العام ايكيب وجوار، راه عندكم الاخر ديالو، عندكم السوليسيون ديالو. عندكم شي كيستيون هنايا. هاد لا بروبريتي تكست شادو ماشي تكست شادو هنايا، تكست شادو راه غلطه هنايا. دونك هادي باش كدير الخيال بوغ كريي واحد لومبغ لواحد لو تكست، ياك واحد لو تكست دير له الخيال. داكور. دونك هنا كتعطيه في هاد لي فالور هادو شنو كتعطيه هنا؟ بشحال غادي تكحز؟ ان مثلا الا درت واحد الحرف مثلا بحال هكا، ياك بغيت ندير له الخيال خصني نكحز هنايا شويه ونهبط شويه هنا باش يبان داك الظل. هادو هما جوج ديال لي بارامتر، هذا بشحال كتكحز هنايا وهذا بشحال كتهود هنا باش ترسم الظل ديالك. هذه لا كولور ديال الظل، وهاد لا فالور كل ما صغرتوها كل ما كان الظل ما كيبانش مزيان، كل ما كبرتوها كل ما الظل كيبان لوباسيتي. فوالا. صافي. هذا ديجا كنا خدمنا هاد الشيء. هنا كيفاش هاد لابارتي هادي ديال الويب كتجي تقريبا كيف فورمولير، ياك معايا مع السي اس اس مع جافا سكريبت، وفي الاخر كيعطيكم اون بارتي ديال البي اش بي. صافي. ودابا غادي نحاولوا ندوزو نشوفوا هذيك لا فاريونت ديال العام اللي داز. دونك هي حتى 2015 غادي تجبروها هنايا. هانتوما شوفوا لا بارتي الاولى دي كيسيون دو كود. داكور. بحال هنا قال لهم سي كوا لا ديفيرونس اونتر اكس ام ال و جيسون. شنو هي لا ديفيرونس بيناتهم؟ اكس ام ال il représente لي دوني فين في ان فيشي اللي فيه شنو دي باليز، ياك. وجيسون تا هو il représente لي دوني سو فورما ديال بروبريتي ولا اليمون دو بوين فالور. هذا كدير في باليز وهذا كتفرقهم غير بدو بوين. قال كيل سون لي زافونتاج دو جي كويري بارابور ا جافا سكريبت. شنو هما لي زافونتاج ديال جي كويري بارابور جافا سكريبت؟ فاسيليتي ليكريتور ديال جافا سكريبت. عطيو دي زيكزامبل مثلا بحال هنا قال كيل سون لي سيليكتور اون جي كويري. دوني دي زيكزامبل. عقلتوا لي سيليكتور في جي كويري بحالاش؟ شنو هو لو سيليكتور اللي كنا كنعرف؟ اي سيليكتور في السي اس اس كيبقى صالح فين؟ في جي كويري ا كونديسيون نديرو فوس شنو دولار. الا عقلتو كنفتحو قوس، ياك، وكنكتبو هنا لو سيليكتور سي اس اس. بحال مثلا الا بغيت نسيليكسيوني واحد ليليمون عنده ايد دي شنو كندير دياس بحال هنا دولار، كندير دياس 100 ديال داك. شوف راه عقلتو في داك الكور ديال الجي كويري. ها هو غادي نشوفوه دابا عاوتاني نجبدوه. ها هو دونك بروغراماسيون ويب كوتي كليون بجي كويري. دونك كور ها هو
ها هي لا بارتي ديال لي سيليكتور الى دخلتو عليه. هانتوما عندك سيليكتور سي اس اس ياك، باش تردو سيليكتور جي كويري شنو قلنا كندير؟ دولار وكدير السيليكتور ديالك. نعطيو دي زيكزامبل ديك الساعه صافي. البارتي اللي موراها شنو قالك؟ قالك دوني 3 زيكزامبل. من بعد قالك دوني اون ميثود اون جي كويري بيرميتون دو كريي اي دو مانيبيولي ان ايفينمون. دوني ان اكزامبل. يلا شنو غادي دير؟ دوني اكزامبل، غادي تعطيهم اكزامبل. سي غادي تقول له مثلا رسم له واحد الانترفاس، رسم له بوطون، قول له بحيث غادي نكليكي على هذا البوطون غادي يطلع اليرت. كي ندير هذه القضيه غادي تعطيه شنو؟ ايدي ياك، وغادي تسيليكسيوني داك الايدي ودير ليفينمون مثلا بوان شنو؟ بوان كليك ياك، وتفتح شنو؟ قاس وتكتب شنو؟ فانكشن. بحال هنايا بحال هنايا هانتوما كنديروا السيليكتور باش تسيليكسيوني ليليمون بوان ليفينمون صافي، بوان كليك ولا بوان ماوس اوفر ولا بوان تشينج ولا اللي بغيتي، وكتفتح قاوس كدير فانكشن وكدير لي زانستركسيون ديالك. وكاينين هذوك لي ميثود الاخرين عقلتوا عليهم بحالاش؟ بحال هذيك اللي كتجيري جوج د لي كليك متابعين، عقلتوا عليها ولا ما عقلتوش؟ في الكور راه عندكم في الكور تما مسميها، نسيت سميتها، واحد لا ميثود في الجي كويري كتجيري بزاف ديال لي زيفينمون جوج د لي كليك سكسيسيف. راه كاينه في الكور هنايا خدمنا بها. توغل عقلتوا عليها؟ توغل شوفوا ليكزامبل 5 كتجيري جوج د لي كليك سكسيسيف بحال افيشي كاشي افيشي كاشي افيشي كاشي. هيا في ليكزامبل 5 غادي تجبروها هنا. ها انت كليكيت هنايا، هذا مشى وليت كليكيت ها هو بان، وغادي مخدومه باش بالتوغل داكور. توغل وكتعطيوها جوج لي فونكسيون. لا فونكسيون الاولى دي تيكزيكوتا في الكليك الاول، لا دوزيام فونكسيون دي تيكزيكوتا في الكليك الجاوج انسي دو سويت. دونك هذا تعاودوا تشوفوا داكشي، راه كلشي عندكم تما بلي فيديو مشرح. هادي 2015 ياك. هاد لابارتي ديال لا باز دوني حتى هي راه ما فيهاش شي حاجه. دي روكيت سيليكسيون ميزا جور بروسيدور تريغر. لا تخوازيام بارتي فيها الويب. دونك كيما قلت لكم كياخذوا لا ميم لوجيك. في الويب كيدير لكم لابارتي الاولى ديالاش ديال الاش تي ام ال، موراها شنو؟ موراها السي اس اس، موراها جافا سكريبت ولا جي كويري، وموراها بي اش بي داكور. دونك غير هنايا بي اش بي الحاجه الجديده اللي ولات كطيح هي شنو؟ هي لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك هذيك غادي نحاولوا نشوفوها في هاد لابارتي ديال الفاريونت د العام اللي داز. نشوفوا هاد الفاريونت د العام اللي داز هادي. يلا دونك هنا كما كتشوفوا شوفوا معايا مزيان. لا بارتي الاولى دي كيسيون دو كور، لا دوزيام بارتي لا باز دي دوني. لا تخوازيام بارتي فيها 3 د الاقسام عاوتاني. كيدير لكم واحد لا بارتي ديال الاش تي ام ال ياك، وكيجيبوا لكم واحد لا بارتي ديال السي اس اس و فونكسيون جافا سكريبت ولا جي كويري، وعاد لا بارتي الاخرى اللي فيها شنو؟ فيها البي اش بي. يعني الا لاحظتوا هنايا في البي اش بي عطاو ديال البارتي، عطاو لا بارتي الاولى تقدر تخدمها بي اش بي بروسيدور. شنو هي لا فونكسيون باش تكونيكتا باش تيكزيكوتا الريكيت الى اخره. لا دوزيام بارتي شنو قالوا لهم؟ لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، هي اللي درنا البارح في لو كور داكور. غادي تجبروها هنايا في هاد السيونس، هنايا سيونس 51
هي بروغراماسيون ويب كوتي سيرفر غادي تجبروها في لا سيونس 51. راه كاين فيديو هنايا شارح كيفاش كنكريي كلاس، كيفاش كنكريي كونستركتور، كيفاش كندير لي سيت ولي جيت، كيفاش كنعيط الميثود الى اخره، كيفاش كندير ليريتاج. حتى ليريتاج راه هضرنا عليه تما صافي. واخ دونك نرجعو هنايا لا فاريونت ديالنا هنا. دونك هنايا قال لك نشوفوا غير لي بارتي اللي قريناها اونصومبل. قال لك هنايا quelle est la classe ياك quelle est la classe action script 3 qui nous permet de charger un fichier image externe. شنو هي لا كلاس؟ هي لودر لا كلاس ملي كان انستونسي من لوبجي هذيك اد سي اون ميثود. هذيك لا كلاس هي لودر صافي. هذه كان كنا شفناها واخيلا هنا. شفتو شارجي ان كليب ولا ايماج ولا شنو هي لا كلاس اللي كان انستونسي منها لوبجي هي لودر داكور. ولا ميثود هي شنو هي اتشايلد ولا اتشايلد باش كتاجوتي داك لو لودر، ولا ميثود باش كتشارجيه هي لود صافي. دونك نرجعو لهنا. دونك هادو هما الكوريجي، يعني داير لكم الكوريجي هنايا كامل ديال الفاريونت كامله، حاولوا غير نقراوه. دونك حتى لي كيسيون الاخرين هما هنايا مجاوبين عليهم. دونك قلنا donc la classe est loader. Quelle est la méthode qui permet d'arrêter la lecture d'un fichier audio? Donc la méthode est stop, d'accord. Quel est l'événement qui permet de détecter la fin de lecture d'un fichier audio? Donc l'événement est event.sound complete, d'accord. Donc ديما بحيث شي حاجه غادي تسالى event.complete، d'accord. حتى في لي فيشي اكس ام ال الى عقلتو كنديرو داك لو شارجمون بحيث يتسالى لو شارجمون، عقلتو ليفينمون باللي كنجري به لو شارجمون ديال ان فيشي اكس ام ال. فوقاش غادي تيكزيكوت هاد لا فونكسيون شارجي، فوقاش حيت يتسالى لو شارجمون توتال ديال لو فيشي، تما عاد نقدر نقرا لي دوني. عقلتو كنا كنديرهم بدا روكيت اس كيو ال، كنشارجيو كلشي في هاد لوبجي اللي كنا كنسميوه ديما لي دوني اكس ام ال. نرجعو نشوفو هنايا لا كيسيون ديالنا من بعد شنو قال لك. قال لك دون لو كادر، دونك دابا غادي ندوزو لابارتي ديال لا باز دوني. قال لك دون لو كادر دو l'amélioration des services des bibliothèques des établissements de formation professionnelle, OFPPT a mis en place une base de données pour organiser des livres par catégorie الى اخره. كاين لا باز دوني شنو عندنا فيها؟ عندنا فيها ليفر، ياك عندنا كاتيجوري، عندنا اوتور، عندنا افيكتاسيون، عندنا établissement. قال لك écrire les requêtes SQL permettant de واحد créer la table catégorie en définissant le champ
des catégories comme clé primaire. D'accord? Donc هذا يكون clé primaire. Donc شنو هي la requête؟ هي create table سمية de la table هي catégorie وكتحط لها الشو. الشو الأول هو des catégories int not null virgule intitulé virgule وبريماري كي شنو غادي يكون هو catégorie هنايا صافي عندي غير جوج ديال الشو. بعد قال لك créer la table livre en respectant les contraintes suivantes. Le champ id des livres est une clé primaire. Les deux champs id des auteurs ou id des catégories sont des clés secondaires ou des clés étrangères. D'accord? Le champ nombre de pages ne doit pas être inférieur ou égal à شحال à 0. هادو نقدروا نديروهم في la création de la table وهذا غادي نزيدو comme شنو comme contrainte. D'accord? هاني كرييت la table livre صافي ها هو الكلي بريمير ديالها كرييتو. من بعد غادي نكري شحال كلي اترونجير جوج ها هما فورين كي ومن بعد شنو درت التر تيبل ليفر اد كونسترانت اللي سميت السميه ديال لا كونترانت تشيك ودرت لا كونترانت ديالي نومبر دو باج خصو يكون كبر من زيرو صافي. قال لك من بعد on considère que toutes les tables sont créées. Écrire les requêtes SQL pour afficher les noms des auteurs en les classant par ordre alphabétique décroissant. Donc select les noms des auteurs. Donc nom auteur from auteur order by nom auteur desk. بعد afficher les titres des livres de la catégorie informatique et dont le nombre de pages est compris entre شحال 250 و 350. منين غادي نسيليكسيوني دابا من الليفر وعندي الشرط فاين في كاتيجوري في السميه ديال الكاتيجوري والشرط فاين اخر عاوتاني في لو نومبر دو باج. داكور؟ دونك شنو خصني ندخل دابا شحال من طاب ليفر وكاتيجوري وندير لا جوانتور بيناتهم ونعبر على ايش على جوج شروط. الشرط على ايش على التيتر ديال الكاتيجوري والشرط اخر على ايش على نومبر دو باج. داكور؟ دونك سيليكت تيتر ليفر from شنو livre virgule catégorie where لا جوانتور بيناتهم ما بين شنو livre وشنو اخر وكاتيجوري and عاد عندي الشرط على ايش على التيتر ديال الكاتيجوري خصو يكون شنو انفورماتيك ولو نومبر دو باج خصو يكون بين 250 و 350. دونك ديما قلت لكم في الموا تكون عندكم اون جوانتور السميه ديال الكولون ديما مسبوقه بالسميه ديال السميه ديال لا طابل. هنا تقدروا تخدموا بليزاليات دير فروم ليفر ال فيرغول كاتيجوري سي وعاد دير فروم وير ال بوين صافي بوين اي دي كاتيجوري تساوي الى اخره. من بعد قال لك سيليك افيشي لو نومبر دو ليفر باغ كاتيجوري. دونك غير هنايا كاتيجوري شوفوا معايا مزيان نومبر دو ليفر باغ كاتيجوري سواء تقدر دير مثلا تجروبي باش انت بلي ديت الكاتيجوري في هذه الحاله ما غاديش تحتاج دير شنو جوانتور. الا بغيتي تجروبي باش بلا انتيتولي في هذه الحاله خصك دير جوانتور. داكور؟ دونك انا جروبيت باش بلا انتيتولي داكشي علاش درت اون جوانتور هنايا. دونك ها هي شنو درت هنايا سيليكت كاتيجوري بوين تيتر كاتيجوري هو اللي غادي نجروبي به والكاونت ديالاش ليفر بوين ايطوال ولا ليفر بوين كلي بريمير. حنا كنحسبوا بلا كلي بريمير تقدر دير بوين ايطوال ماشي مشكل حيت يقول لك لو نومبر ديالاش ديال دي زيليمون في واحد لاطابل اون جينيرال خدموا ديروا نتوما السميه د لاطابل بوين لا كلي بريمير. لا كلي بريمير شنو هي ايدي ليفر ياك. دونك غادي نحسب شحال عندي من ليفر ونجروبي باش بالكاتيجوري. الكاتيجوري فين كاينه في لاطابل شنو في لاطابل كاتيجوري. دونك شنو درت انا سيليكت كاتيجوري بوين تيتر كاتيجوري داكور فيرغول الكاونت ديالاش ديال ليفر بوين ايدي ليفر فروم شنو ليفر فيرغول كاتيجوري وير لا جوانتور بيناتهم. شكون اللي كيدير لي لا جوانتور ما بين ليفر وكاتيجوري هو اللي دير الكاتيجوري. داكور؟ وعاد نجروبي باش بلا انتيتولي ديال الكاتيجوري صافي. جروب باي كاتيجوري بوين تيتر كاتيجوري. لا كيستيون 6 قال لك afficher l'intitulé de l'établissement qui contient le maximum de livres ou d'exemplaires. D'accord? خصني نافيشي l'intitulé ديالاش ديال l'établissement qui contient le maximum de livres. دونك باش نعرف لو ماكسيموم دو ليفر خصني نعرف بعدا كل ايتابليسمون شحال فيه مناش شحال فيه من ليفر. واش فهمتوا؟ كل ايتابليسمون شحال فيه مناش
من الليفر. الا تكون ليطابليسمون شحال فيه من الليفر شنو غادي ندير ديك الساعه؟ غادي ندير الاوردر باي ياك ديسك وندير ليميت واحد باش نخلي غير شنو؟ غير الماكسيموم. داكور. غير هنا شوفوا معايا مزيان الا عقلتو كنت لحقاش دابا شوفوا شنو قالوا لي سيليكسيوني شنو هانتو لانتيتولي ديال ليطابليسمون. واش فهمتوا؟ خصني لانتيتولي ديال ليطابليسمون. نقدروا نديروا هذه القضيه هذه اللي قلنا دابا. شنو نديروا هنا؟ غادي ندير شنو؟ نحسب شحال عندي من الليفر ياك ونجروبي باش بلانتيتولي ديالاش ديال ليطابليسمون وندير اوردر باي شنو؟ ديسك ياك ديك الساعه اللي عنده الكبير هو اللي غادي يجي الفوق وندير ليميت شحال؟ واحد. ولكن هاد لاغوكيت شحال غادي ترد لي؟ جوج د لي كولو حقاش غادي نسيليكسيوني شنو؟ لانتيتولي معاياش مع لو نومبر ديالاش مع لو نومبر ديالي. دونك روكيت كترد لي جوج د لي كولو. الا بغيت من روكيت نحيد واحد لا كولون. عقلتو شنو كنا كنديروا ولا ما عقلتوش؟ ها كنا كنسميو واحد لا طابل فيرتويال. بحال مثلا هنا شنو عندي؟ درت سيليكس اتوال فروم امبلويي او وبغيت نجبد غير شنو مثلا؟ غير الكود ديالاش الكود ديال الديبار. لحقاش دابا سيليكس اتوال فروم امبلوي شنو غادي ترد لي هاد لا روكيت؟ ترد لي كاع لي كولون اللي عندي في لا طابل امبلوي. انا بغيت غير الكود مثلا ديال الديبارتمون. شنو كندير سيليكت في بوين شنو كود شنو بغيتي تسيليكسيوني من هذه. وهاد بحال الا كتعتبر هذه كامله هذه هاد لا روكيت شنو كتعتبرها؟ كتعتبرها طابل. واش قلتو على هاد ليكزامبل كنا درناه راه عندكم في الكور ها هو فارغ. الموديول الاول الى عقلتو لا لا سيونس 11. الا بغيت ناجوتي اون كولون فيرتويال ولا نحيد واحد لا كولون فيرتويال هايد كولون عقلتو هنا فين كنا درناه هادي بحيث كتكون عندك مثلا واحد لا روكيت ياك كترد لك بزاف د لي كولون وبغيتي تسيليكسيوني ماشي من طابل من روكيت. واش تفهمنا؟ كنديروا هاد القضيه هادي. اولا كما قلت لكم تقدروا ديروا غير شنو حتى هذيك راه غادي تدوز. شنو غادي ديروا؟ تسيليكسيونيو شنو لو نومبر ديال لي ليبر وتجروبيو باش بلانتيتولي صافي وديروا اوردر باي من الفوق للتحت وتاخذوا ليميت واحد. غير هنا في الروكيت غادي ترد لكم جوج. غادي ترد لكم لانتيتولي ديال ليطابليسمون مع الليبر. واش تفهمنا؟ نتوما الا بغيتو تحيدوا هذيك لا كولوم ديروا كيما درت ديروا سيليكت من روكيت صافي. دونك انا شنو درت هنايا؟ درت سيليكت اتوال فروم ايتابليسمون وير اديد ليطابليسمون كتساوي. دونك هذه هي لا روكيت امبريكي. هي هذه هي اللي غادي ترد لي شنو؟ غادي ترد لي كل شنو؟ كل ايتابليسمون شحال فيه مناش شحال فيه من الليفر صافي. كل ايتابليسمون شحال فيه مناش من الليفر. ودرت اوردر باي لو نومبر شنو؟ ديسك وخديت ليميت واحد. دونك هذه شنو غادي ترد لي؟ ترد لي ليد ديال ليطابليسمون معاياش مع لو نومبر ديالاش مع لو نومبر دي ليفر. داكور. الا بغيت نسيليكسيوني غير ليد ديال ليطابليسمون شنو درت هنايا؟ درت سيليكت في بوين اي دي ايتابليسمون فروم شنو؟ فروم هاد السيليكت كامله. بحال هادي رديتها هادشي اللي مراه بالزرق دابا بحال الا اعتبرتو شنو؟ اعتبرتو طابل شنو مسميها؟ في صافي. وعاد درت سيليكت اتوال فروم ايتابليسمون وير اي دي ايتابليسمون كتساوي. دونك انا شنو سيليكسيونيت هنا؟ سيليكسيونيت كاع لي زانفورماسيون ديال ايتابليسمون. هو شنو قال لي غير لو نون ديال من ديال ليطابليسمون صافي. دونك لا كيسيون اللي موراها شنو قال لك rechercher les titres des livres de l'auteur شنو la Saïd de la catégorie informatique disponible dans les établissements de la ville de Casablanca. وشوف غادي نجيب من ليفر وعندي الشرط فايش في اوتور وعندي الشرط فايش في كاتيجوري وعندي الشرط 'فايش في établissement. شحال من طابله غادي ندخل؟ 2. 2 شحال من طابله غادي ندخل؟ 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 2 شحال من
واش فهمتوا؟ غادي ندخل كاع لي طابل كاملين، لان شنو غادي نجيب من الليفر عندي الشرط فاين في كاتيجوري وفاياش اوتور وفي ايطابليسمون، باش ندوز الايطابليسمون اوتوماتيكمون خصني ندوز باش بافيكتاسيون. دونك هاد لا روكيت غادي تدخلوا فيها كاع لي طابل. هانتو شنو درنا هنا؟ سيليكت ال بوان تيتر فروم شنو؟ ليفر ال فيرغول كاتيجوري سي فيرغول اوتور ا تي فيرغول افيكتاسيون ا اف فيرغول ايطابليسمون سميتو او تي. شحال من طابل هنا دخلت؟ شحال من طابل كاملين؟ 1 2 3 4 5. شحال من جوانتور غادي ندير؟ 4 لي جوانتور ما بين هذا وهذا وما بين هذا وهذا ما بين هذا وهذا وما بين هذا وهذا، وعاد ندوز نعبر على ايش؟ على الشروط اللي عطاوني. الشرط اللي عطاني انا ايش؟ كاتيجوري بوان لانتيتولي تكون هي الانفورماتيك، و اوتور بوان نو يكون هو الزوجي ياك، و ايتابليسمون بوان في شنو تكون هي كازابلانكا. داكور؟ دونك الروكيت شويه طويله ولكن سهله ما صايباش. دونك درت لي جوانتور وعاد دزت كان اكسبريمي لي كونديسيون صافي. لا كيسيون 8 شنو قال لك؟ قال لك انسيري لو نوفو ليفر نيميرو شحال 3200 دون لو تيتر اي هذا لو نومبر دو باج هذا وكاتيجوري هذا الى اخره. دونك شنو غادي دير هنا؟ انسيرت انتو ليفر فاليوز وحط هاد لي فالور اللي عطاكنا. هادي روكيت عاديه فيها والو ديال الانسيرت. قال لك من بعد اكسبليكي لا ديفيرونس اونتر لي كوموند ديليت و ترونكات و دروب. عقلتو على دروب شنو كدير؟ كتمسح لاطاب، كتحيد لاطاب الكاريم. وديليت شنو كدير؟ كتمسح غير لي زونجيسترومون. دابا ترونكات شنو؟ ترونكات بحال شنو؟ بحال ديليت، غير الفرق بيناتهم ديليت تقدر دير فيها الوير، تقدر دير ديليت فروم لاطاب الوير شي حاجه. باركونت ترونكات شنو كدير ترونكات سميه د لاطاب صافي اوتوماتيكمون كتخوى لاطاب الكامل. داكور؟ دونك انا عطيتكم هنايا واحد ليكسبليكاسيون. لانستركسيون ترونكات اي سومبلابل ا لانستركسيون ديليت سون يوتيليزاسيون ديال الوير. قال لك parmi les petites différences entre les petites différences شنو هما de points. قال لك ترونكات est toutefois plus rapide et utilise moins de ressources. علاش؟ لحقاش اوتوماتيكمون هي ترونكات بروغراميه على اساس انها تمسح واحد لاطابل بلا ما تيكزيكوتي بلا ما دير اوكين فيريفيكاسيون. داكشي علاش كتيكزيكوتا في واحد الوقت قل من ديليت. داكور؟ من بعد قال لك كاين واحد لا ديفيرونس اخرى. دابا نتوما بحيث كديروا مثلا كتكون عندكم واحد لاطابل ياك، وكيكون فيها واحد لا كولون كلي بريمير وكدير ديليت فروم لاطابل. واش تفهمنا؟ بحيث كتجي تانسيري واحد لونغوجيسترومون جديد كيبقى عاقل على ايش؟ على الاوتو انكريمنت. مثلا عندك واحد لاطابل راك كتسيزي فيها ليد ديال ستاجير اوتو انكريمنت، عندك 9 ودرتي ديليت فروم ستاجير. الخطره الجايه بحيث غادي تبغي تانسيري ما غاديش يانسيري بزيرو، باش غادي انسيري ب10 لحقاش كيبقى عاقل. داكور؟ في ديليت كتبقى في الشيما د لا باز دوني كيتسجل لانديس ديالاش ديال لوطو انكريمنت. بار كونتر الا درتي شنو؟ الا درتي ترونكات هذاك لوطو انكريمنت شنو كيدير؟ كيتغي انيسياليز صافي. الا درتي ترونكات في واحد لاطاب ياك وفيها كلي بريمير جيتي تانسيري اوتوماتيكمون غادي يبدا باش عاوتاني بواحد صافي. قال لك فيدي لا طابل ديزافيكتاسيون. هنا تقدروا تخدموا بجوج، سوا ديروا ترونكات افيكتاسيون اولا ديروا شنو؟ ديليت فروم افيكتاسيون. ما ديروا لا وير. واحد الحاجه اخرى نسيت ما قلتها لكمش هنايا في داك الفورين كي. في الفورين كي ما تنساوش داك اون ابديت و اون ديليت صافي. انا ما درتهاش انا هنا لحقاش الا ما درتوهاش مازال في التيوري ماشي مشكل، ولكن في لابراتيك حيت غادي تبغي تمسح واحد لا كولون في واحد لاطابل. واش فهمتوا ولا ما فهمتوا؟ مثلا عندك في لاطابل ما بغيتي تمسح واحد لا كولون ما غاديش يخليك، غادي يقول لك راه كاينه فيس هنا، خصك حتى تمسح لو فيس عاد تقدر ترجع تمسح لو بير. بار كونتر الا درتي اون ديليت كاسكاد شنو المعنى ديالها؟ الا مسحتي لو بير اوتوماتيكمون مسحت حتى شنو؟ حتى لو فيس صافي.
قال لك افيكتي لو نيميرو دو تيليفون هذا ليتابليسمون اكزيستون نيميرو شحال هذا شنو غادي ندير اون روكيت دو ميزاجور هذا دي ابديت هي ديال طابل ايتابليسمون سيت تيليفون غوسوا وهاد لي ديت ليتابليسمون هي 14 صافي. من بعد 12 قال لك créer la procédure stocker lister livre qui permet de lister les livres dont le nombre de pages est compris entre شحال entre deux valeurs min ou le max. هاد les deux valeurs انت كتعطيهم l'utilisateur d'accord. انت شنو كتعطيلو le nombre de pages minimal ياك و le nombre de pages maximal بمعنى غادي سيليكسيوني من هاد لا طابلو الشرط عنده على ايش نومبر دو باج محصور ما بين شنو جوج د القيم اللي كتدخلهم انت واش تفهمنا شنو كنديرو بحال الركيط عاديه. دونك ديما بروسيدور لا فونكسيون ولا التريجر باش كيبدا ديليميتر كديروا واحد لي ديليميتر كرييت بروسيدور سميتها شنو يعني ليستي ليبر شحال كنعطيهم بارامتر جوج فالور مين دو تيب انت و فالور ماكس دو تيب انت بيجين وكدير لا روكيت ديالك سيليكت ايتوال فروم ليفر وين nombre de pages between valeur min and valeur max صافي. هذه بروسيدور واخا كون قال لكم فونكسيون كريوها بروسيدور علاش لحقاش فونكسيون شنو كترد ان تيب بريميتيف ترد ان ترد فارشار ترد مثلا فلوت ولكن ما تقدرش ترد ان كيرسور فوالا صافي. هذه لا بارتي ديال لا باز دو دوني. ندوزو لا دوزيام بارتي هنايا. La deuxième partie, قال لك écrire le code HTML du formulaire ci-dessus. Forme. نكتبوها ولا باينة ياك. غادي ديروا فورمولير ياك. هذا input type text هذا input type text هذا input type text وهذا select وفوسطو des options. هذا input type submit مزيان. قال لك écrire le code CSS de la page style.css pour واحد définir la couleur هذه comme fond de la page. Donc هذا غادي يكون ديال البادي هانتوما درنا البادي باك جراوند كالر دو بوين عطينا لا كولور. قال لك mettre les titres de niveau واحد بمعنى اش واحد اون ايطاليك افيك لا كولور هذه. دونك غادي نسيليكسيوني اش واحد بلو سيليكتور اش واحد لا كولور هي هذه وليطاليك باش كنديرو فونت ستايل ايطاليك. قال لك justifier les paragraphes la propriété هي text align justify d'accord. من بعد شنو قال لك écrire en JavaScript la fonction form verif ياك qui permet de عرفتوا هذه كنا هضرنا عليها فين ما يقول لكم مثلا بغيتي دير عندك بوطون سابميت ياك ولكن بغيت دير واحد لا فيريفيكاسيون باش بجافا سكريبت عاد دير سابميت شنو كنديروا كنزيدوا واحد لاتريبي اون سابميت عقلتوا عليه هانتو كنا درناه 2014 شوفوا داك 2014 جوج انسكريبسيون الى عقلت. دونك شنو درنا هنايا عندكم فورمولير ها هو فورمولير فيه ان بوطون دو تيب شنو سابميت شنو كنزيدوا له هنايا اون سابميت ريتيرن السميه ديال لا فونكسيون كنعطيو هذه شنو المعنى ديس هو لوبجي فورمولير اللي صيفط لك داكور. هنا شنو كنديروا الفوق كنديروا لي كال اللي ما يسابميتيش فيهم بمعنى الريتيرن شنو غادي تكون فولس. بحال هنا الا عقلتوا في هذاك ليكزامبل قلنا الا كان الباسورد معاياش مع لو دوزيام باسورد ماشي كيف شنو غادي يدير غادي يطلع له هذا الاليرت ويريتورني شنو فولس. هاد بوين فوكس واخا عرفتوا شنو كدير هاد كتخلي الكيرسور كيبوانتي في هذاك لازم. دونك هنا شنو درنا اف بوين نو عرفتوا هاد السيليكتور هذا كيتبازا على ايش على لو نو كدير السميه ديال الفورمولير بوين السميه ديال من لوبجي اولا تقدر شنو دير عطيه ايدي واجي دير شنو دوكيمون بوين جيت اليمنت باي اي دي بوين فوكس كيدير هاد لف بحال اللي كيدير هاد الكيرسور هذا شفتوه فهنا في ليكزامبل تشوفوا معايا مزيان هنا ديت فونكسيون سي اش ياك وكنعيط لها فاين في الاونلود ديال البادي. هاد سي اش شنو كدير لو نو هو اللي غادي يعطيه الفوكس. شوفوا دابا الا اكزيكوتيت هاد انسكريبسيون شفتو الفوكس فين راه ها هو شتي فين كيكلينيوت لو نو هذا هو الدور ديال لا ميثود فوكس. ونخرجوها لهنا
قالك s'assurer la saisie de toutes les informations du formulaire. شنو غادي نديرو هنا؟ شنو غادي نديرو؟ تقدر ديروها ريكوير داكور؟ واش تفهمنا؟ هادي ديرها ريكوير ما غاديش يسابميتي ديك الساعة، ولاني المهم ما عندنا غرض. تقدروا ديروها ريكوير بلا ما تدوزو بجافا سكريبت. واخاش كدوز بجافا سكريبت بحال يكون عندك بحال هذا مثلا فيريفي كو لو نومبر دو كاركتير دو نيميرو دو تيليفون شحال هو 10. في هذه الحالة ما تقدرش ديرها باش ما كاينش شي اتريبيو اللي كيحسب لك شحال عندك مناش صافي. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو نقراو هذا ياك، نقراو هذيك لا زون اللي فيها شنو؟ فيها لو نيميرو دو تيليفون ونعيطو لا ميثود بوان لينكت صافي. الا كانت ديفيرون 10 شنو نديرو؟ ريتيرن فولس صافي. قال لك من بعد هذه لا بارتي ديال جافا سكريبت. من بعد قال لك après la validation du formulaire de la question واحد écrire le code du langage dynamique permettant de se connecter à la base de données. شنو هي la méthode؟ MySQL connect. شحال كنعطيهم بارامتر؟ local host root chain vide مع le nom de la base de données ولا le nom de la base de données هاد صافي. قال لك insérer un nouvel établissement dans la base de données. شنو غادي نديرو؟ ها MySQL شنو query ونعطيو لا روكيت اللي هي شنو insert into. نكتبوها سيدي هذا ياك. شنو غادي نديرو هنايا؟ دولار $CM تساوي MySQL connect مثلا local host virgule root virgule chain vide virgule le nom de la base de données, nom de la base de données صافي. insérer un nouvel établissement. شنو غادي نديرو هنا؟ شنو غادي نديرو؟ دولار مثلا نومبر ياك تساوي لا فونكسيون هي MySQL query. شنو كنعطيوها؟ لوبجي كونيكسيون هو هذا مثلا اللي كرينا معاياش مع لا روكيت سوا تكتبوها وتعطيوها بارامتر اولا تقبطو هنايا وديرو شنو انسيرت ياك انتو السميه د لا طابل مثلا établissement وديرو فاليوز وتعطيو هادوك لي فالور صافي. هادوك لي فالور اللي عندكم هنا في établissement شحال عندو établissement؟ 1 2 3 4 غادي تعطيو 4 ديال لي فالور. زيد afficher le nombre d'établissements enregistrés dans la base. باش نعرف لو نومبر شنو خصني ندير؟ une requête de sélection. سواء نقرا الكورسور ندير الكاونت ونقرا الكورسور ياك باش نقراه ضروري شنو خصني ندير؟ خصني نباركوريه اولا ندير الروكيت ونحسب شحال فيها مناش من ليني فوالا. دونك غادي نجي لهنا وندير مثلا هذا غادي يكون عباره على اش دابا بويسكيل ساجي دون روكيت دو سيليكسيون غادي يكون هنايا ان كورسور مثلا كورسور هنا شنو ندير سيليكت ايطوال ياك ها هو سيليكت ايطوال فروم شنو établissement داكور. ونجي لهنا شنو ندير MySQL numéros ياك دولار نومبر établissement شنو كيساوي MySQL ياك numéros ياك دونك MySQL numéros ما عقلتش المهم السانتاكس كيفاش كيتكتب بالضبط ولكن هكا وكنعطيوها شنو هاد لوبجي كورسور ياك. دونك هذا هو لو نومبر ديال لي زيتابليسمون. اولا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هاد لا روكيت هادي ندير هنا شنو ندير سيليكت كاونت ديالاش
ديال ايد ايتابليسمون فروم ايتابليسمون. وديك الساعه شنو خصني ندير؟ ضروري خصني نباركوري الكورسور او بيان ها هو او بيان غادي نجي لهنا الكورسور شنو غادي يكون فيه؟ سيليكت كاونت ياك ديال اش؟ ديال ايد ايتابليسمون فروم ايتابليسمون. صافي شنو غادي ندير هنايا؟ نديكلاري واحد $، نومبر هو شحال؟ 0. وغادي نباركوري الكورسور باش لأن ضروري باش نقراه، ضروري باش نقرا داك الكورسور. دونك وايل ياك وايل $، مثلا تي غوسوا ماي اس كيو ال اي كويري ماي اس كيو ال فيتش رو، ونعطيوها شنو هذاك لوبجي $، كورسور. صافي وفي وسط لابوكل شنو غادي ندير؟ غادي نافيكتي شنو؟ $ND هذا افيكتيلو $T ديالاش؟ ديال 0 لحقاش اصلا في الريكيت شنو درت هنا؟ غير سيليكت غير الكاونت، ندير غير كولون وحده. صافي بوان فيرغول ونشد. دابا لا دوزيام بارتي هي اللي كنا درنا لا سيونس بريسيدونت، هي لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في لو لونغاج بي اش بي. دونك حتى ترجعوا للفيديو الناس اللي كانوا غايبين، رجعوا لهاد لا سيونس راني شارح كيفاش كنكريي كلاس، كيفاش كنكريي كونستركتور الى اخره. دونك لا سيونس هي هادي بروغراماسيون ويب كوتي سيرفور، غادي تجبروا لا سيونس 51. ها هو الفيديو كيهضر على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في لو لونغاج بي اش بي. هذا من لا ديمونستراسيون ديال نحاولوا نهضروا على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. صافي كنرجعوا لا كيستيون ديالنا هنا. شنو قال لك؟ écrire le script en mode orienté objet. Créer la classe livre qui contient les attributs privés intitulé livre, nombre de pages ou auteur. Donc classe كيفاش كنكريوها قلنا؟ الا كنتو في البراتيك كتجيو لهنا كديروا بوطون دروا الى عقلتو كديروا نيو بي اش بي كلاس. كنتو في التيوري كديروا كلاس مينيسكول السميه ديال لا كلاس، كتفتح اكولات وتشد اكولات ودير لي زاتريبي ديالها. داكور هاي دونك هانتوما شنو درنا هنايا؟ ليفغ ياك لا كلاس ليفغ هي الاولى. هاي ليفغ هاي كلاس ليفغ. هنا ماشي بالضروره تجمعهم كل واحد بوحديتو لحقاش اصلا ما كنديروش لو تيب ياك. تقدر دير غير بريفيت دولار انتيتولي ليفغ فيرغول دولار ان بي باج فيرغول دولار اوتور. صافي دابا الكونستركتور كي كنديرو نكريو كونستركتور شنو هي لا ميثود؟ هي جوج ديال التيري باش بالويت مشروكين كونستراكت وكتعطيو هنا لي بارامتر. داكور غادي نعطي لانتيتولي غادي نعطي نومبر دو باج وغادي نعطي اوتور. هنا بار ديفو كيكون اوتور نول وعاد كان افيكتيه لان تما في لا كيسيون قالوا لي عاد افيكتي واحد لوتور افيكتيه لا كلاس ليبر. صافي عاوتاني لي سيت و لي جيت، لي سيت كيموديفيو و لي جيت شنو كيديروا؟ كيريكوبيريو لي جيت فيهم الريتيرن و لي سيت كتموديفي. غير هنا تقدروا ديروا هاد لو تيست تقدروا ما ديروش حيت اصلا هاد لي تيست ماشي بالضروره نديروهم هنايا. دابا شنو قلنا بي اش بي لونغاج نون تيبي بمعنى بحيث كتقول له دولار ان بي باج ما كتحددلوش لو تيب، هو فوقاش كيعرف لو تيب انطلاقا من القيمه اللي غادي تسيزيها انت. واش مفهوم؟ دونك حنايا هاد العمليه تقدر تكونتروليها فين؟ في السيت وتقدر تكونتروليها في الانترفاس. هي اون جينيرال كنكونتروليوها فين؟
في داك الانترفاس اللي غادي يسيزي لوتيليزاتور كتيجي سيزي مثلا شنو لي دي ديالاش ديال الليفر تقول له لا فوالا هذاك لي دي خصو يكون مثلا شنو خصو يكون انت ولا يكون شنو لا يكون سترينغ. تقدروا ديروا هذه القضيه تقدروا ديروها فاين في السيت. دابا في السيت مثلا كتعطي انت واحد لانتيتولي ديال الليفر شنو خصو يكون؟ خصو يكون سترينغ. واش فهمتوا؟ بي اش بي اوبجي تقدر تفيريفي لو تيب ماشي كتديكلاري لو تيب كتفيريفي لو تيب. بحال مثلا هنايا شنو المعنى ديال اف از سترينغ بمعنى الا كان هذا سترينغ الا كان سترينغ افيكتي سينو شنو غادي دير له ايغور دافيكتاسيون داكور. عاوتاني لو نومبر دو باج شنو غادي تقول له اف از انت شفتوها صافي سينو غادي تعطيه اون ايغور داكور. لا ميم شوز بالنسبه للميم صافي هادو هما اللي فيهم هادو هما اللي فيهم تفيريف. سينو بلا ما ديروا مباشره 10 بوان شنو انتيتولي ماشي بوان فلاش انتيتولي غسوا انتيتولي صافي. دونك قال لك créer la classe livre. La classe livre possède une méthode associée qui permet d'affecter un objet de la classe auteur à l'objet de la classe livre. شوفوا معايا هنا مزيان la méthode affectée. دونك لا ميثود اسوسي ولا اسوسي شنو كدير هاد كتعطيها واحد لوبجي شنو اوتور في البارامتر شفتوه هانتوما اسوسي شنو عندها هنا عندها واحد لوبجي في البارامتر اوتور هي شنو خصها تشد لو نون ديالو معايش مع البرينون ديالو تافيشيهم فايش داك لا تريبي اوتور شفتوه واش شفتوه ولا ما شفتوش. دونك هاد لا كلاس ليفر شنو عندها لانتيتولي ديال ليفر نومبر دو باج و اوتور. وهاد اوتور شنو هو اوبجي اللي خصو يجي منين من هاد لا كلاس. انا ديكلاريتو هنايا اتريبي لحقاش علاش غادي نشد شنو لو نون د لوتور و البرينون د لوتور اللي غادي نعطيهم ونافيكتيهم فاين في لوتور صافي. غير شوفوا معايا مزيان هاد لا ميثود غير باش ما تدوخوش لان الاغلبيه ديال لي ميثود شنو كتعطيهم هنايا كتعطيهم فاريابل سامبل بحال هنايا شنو سيت نومبر دو باج شنو كتعطيه فاريابل نومبر دو باج. بار كونتر اسوسي شنو عطيناها اوبجي اوتور هي غادي تشد شنو تشد لو نون ديالو وتكون كاتينيه معايش مع البرينون ديالو وعاد تنزلها فاين في اوتور اللي ديكلاريتو هنايا كوم اتريب صافي. دونك لا ميثود شنو هي اسوسي. شكون كيعيط لها واحد لوبجي ليفر اللي كنعطيو واحد لوبجي auteur صافي. من بعد شنو قال لك créer la classe auteur qui contient عاوتاني le nom de l'auteur ou le prénom de l'auteur. هانتوما شحال فيها هنايا جوج صافي. درت كونستركتور ياك ودرت لي سيت ولي جيت صافي. من بعد لا كيسيون اللي مورا شنو قال لك créer un objet nommé livre واحد من لا كلاس ليفر. شفنا كيفاش كنديرو انستونسيو بنيو صافي. ها هو ديكلاريت ليفر واحد تساوي نيو ليفر وعطيتو شحال هنايا جوج لي بارامتر. هذا شنو شين دو كاركتير وهذا شنو هذا صافي. حقاش اصلا الكونستركتور هنا شنو درت فيه هنايا الكونستركتور ديالاش الكونستركتور ديال ليفر شنو فيه شنو خصني نعطيه الكود لانتيتولي و لو نومبر ديالاش لو نومبر دو باج. اما اوتور شنو هو فين كي انيسياليزي فاهم في النول. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ واش فهمتوا داكشي علاش عطيتو غير شنو هنايا عطيتو غير جوج فوقاش كيعرف لوتور حتى كنكريي واحد لوبجي اوتور عاد كان اسوسييه بلا ميثود شنو اسوسي اللي كاينه في لا كلاس ليفر. دونك ليفر عيط الميثود قلنا باش كنعيطوا الميثود سي شارب وفي جافا كتعيطوا لها باش ببوا داكور. هنا كنعيطوا لها باش بفليش. هذه الا كانت في الميثود نون ستاتيك. الا كانت ميثود ستاتيك كنعيطوا لها باش سميه د لا كلاس دو بوان سميه ديالاش ديال لا ميثود صافي. دونك ها هي دابا عرفتوا كيفاش الامتحان كيطيح. دونك حاولوا تراجعوا هذا الشيء كامل حاولوا تراجعوه مزيان والله يجيب التيسير.